اي شد روحك مليح. وشنو هو البلد العربي اللي تحبي تتزوجي منه؟ الجزائر. البلدان العربية كامل يديروا تعدد زوجات، سما الجزائري ماشي يدير تعدد زوجات. Please, no! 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 امريكاني بصح مسلم. ايطاليا. تركيا. صح، عربي بلد. انا بانا. مصر. تونس. الاماراتي، يعني اماراتي. دبي. الامارات. مصري. نتزوج بواحد فلسطيني نروح نموت مسلمة ثم. اهلا لا لا لا. علاش؟ كاين يعني بخوف. هو الرومانسي خير حتى من الجزيري، الجزيريين ما عندهمش رومانسيه. ولعلمك يا حمار. العربي عاود عاود نادلك طلع.